اهلا بيكم معانا مره تانية. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد. بنكمل موضوعات الكلينيكال ميديسن كارديولوجي في الجنرال اكزامينيشن، وبنقول ده لازم نبص في عينيه الكارديولوجي على النك فيه 4 حاجات رئيسيه بتبص عليها، اللي هي الكاروتيدز والفينس سيستم جاجولار فينز والليمف نودز والثايرويد جلاند. لازم نبص على 4 في الجنرال اكزامينيشن بتاع حالات الكارديولوجي. الكاروتيدز هي بالظبط ريفليكشن للارتيريال بالسز اللي احنا اتكلمنا عليها، يعني ممكن نحس فيها البلاتو بالس البطيء، ممكن يبقى فيه هايبر كاينيتيك سيركيليشن واضحه فيها. فكل الابنورماليتيز او ويك بالس، ممكن كل الابنورماليتيز اللي في البلس اللي شرحناها قبل كده تتشاف في الكاروتيدز هنا اهوت. تيبيكال بتبقى الارتيريال بالسيشن عامله كده، وفيها دايكروتيك نوتش زي ما شرحنا بالإرلاستيك ريكويل اللي في الارتريز. تاني حاجه بنشوف الفينز، الجاجولار فينس بريشر، وفي قواعد عامه يقول لك ان الجاجولار فينس بريشر should be 1 to 3 سنتيمتر above الاسترنال انجل في الوضع ده، يعني الوضع السيمي سيتنج بوزيشن يبقى 1 to 3 سنتيمتر above الاسترنال انجل، يعني just above the clavicle. يعني لو احنا لان فوق الاسترنال انجل دي هيبقى في الكلينيكال اكزامينشن just above the clavicle. لو الجاجولار فينس بالس، اسمعوا بقى دي من is seen in the sitting position والعيان قاعد كده زي حالاتي دلوقتي، then الجاجولار فينس pressure is elevated. يبقى انا عندي المفروض انا ما اقدرش ابدا اشوفه غير في السيمي سيتنج بوزيشن كده اهوت، بيبقى just above الكلافيكل. على لو انا قادر اشوفه في عيان وهو قاعد سيتنج بوزيشن، المفروض ما اشوفوش وهو سيتنج بوزيشن، لازم ياخد الوضع السيمي سيتنج ده الاول. لكن هو باين وانا في السيتنج بوزيشن المفروض ما يبقاش باين خالص ولا حتى above الاسترنال انجل، لو باين يبقى ده elevated. دي قاعده مهمه جدا في الميديسن. If the jugular venous pulse is seen in the sitting position والعيان قاعد تمام، then the jugular venous pressure is elevated. الجاجولار فينس بريشر دايما نبص على congested pulsating neck veins، واهو الصوره جميله جدا اهي موضحه. congested pulsating neck veins تحصل مع tricuspid stenosis، ودي كل اتريال كونتراكشن قبل ما الفنتريكل يكونتراكت. كل مره tricuspid valve فيه ستينوز، كل ما الرايت اتريال كونتراكت يروح عامل بالس قبل ما الفنتريكل يكونتراكت، فبقت بري سيستوليك بالسيشن. على عكس tricuspid regurg او incompetence، مع كل ضخة سيستول بيطلع في البلمونري فالف ويرتجع في الترايكاسبيد فالف فوق، يديني سيستوليك اكسبانشنز. يبقى انا يوم ما الاقي بري سيستوليك اكسبانشنز دي تمشي مع ترايكاسبيد ستينوزس قبل السيستول، قبل الفنتريكولار سيستول. لما الاقيها سيستوليك اكسبانشن تمشي مع ترايكاسبيد ريجيرج مع كل ضخة فنتريل. الهايبر كاينيتيك سيركيليشن برضو اكسرسايز وبريجننسي ممكن تبص تلاقي عامله مزوده الجاجولار فينس بريشر لان الفينس ريتيرن بيبقى عالي في اللحظه دي، شبهها الهايبر فوليميا عامه زي في الاكيوت جلوميرونيفرايتس في الكدني مع السولت اند ووتر ريتنشن اللي حاصل. هايبر فوليميا تبان في النيك فينز، كونجستد فينز، وبوليسايسيميا روبرافيرا نتيجه زياده البلاد اليمنتس كلها، ار بي سيز وات بي سيز، بليتلس، بلاد فوليوم بيزيد، وتلاقي انجورجد او كونجستد نيك فينز، وبتبقى بالسيتنج لان هي كونكتد مع القلب على طول. كل دول كونكتد مع القلب، فالبالسيشنز باينه فيها. اسايتس برضو احد الحاجات اللي هي تعلي البريشر انترا ابدومينال، وبالتالي الانترا ثوراسيك بريشر ويعلى، والدرينج من الفينز تقوم تبقى كونجستد. واختها الكرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز مع السترين الجامد اثناء الاكسبيريشن يزيد البريشر في الثوركس ويمنع الفينس ريتيرن اللي جاي من الهيد والنك. فتبص تلاقي مع الاكسبيريشن الجامد قوي الحزقه دي البريشر يعلى، يمنع الدرينج، تبقى كونجستد وقت الاكسبيريشن في الكرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز. في كونجستد لو لقيتوها بقى كونجستد نون بالسيتنج نيك فينز، مفيش بالسيشنز خالص، دي يبقى في اوبستراكشن زي superior vena cava obstruction مسدوده بثرومبس مثلا، او ميدياستاينال سيندروم ضغط الفينس درينج كله بتاع الهيد والنك بماس،
او كونستريكتيف ايه بيريكاردايتس جامده جدا، بتبقى يعني مش مفيش وضوح خالص للبلسيشنز من كتر ما الهارت ايه ليميتد في الاكسبانشن بتاعه. فيبقى انا عندي يوم ما الاقي كونجستد نون بالسيتنج افكر في اوبستراكشن سوبيريور فينا كيفال اوبستراكشن زي ثرومبس، او ماس في الميدياستم منع الدرينج بتاع الهيد والنك، ميدياستاينال سيندروم الفينس درينج يعني. كونستريكتيف بيريكاردايتس برضو مع فعصتها الجامده قوي ممكن تديني شكل كونجستد بالسيتنج نيك فينز. النيك فينز مهم قوي نلاحظ لما نبص عليها الريليشن شيب للريسبيريشن. نورمالي انا لما اخد نفس الثوركس بيكسباند نيجاتيف بريشر يروح ساحب الايه البلاد من الايه من السيركيليشن من الفينس سيستم هنا، فتبص تلاقي ايه نورمالي في انسبيراتوري كولابس للايه للنيك فينز، نيجاتيف بريشر راح ساحب البلاد فحصل انسبيراتوري ايه كولابس للنيك فينز. طب لو لقينا انسبيراتوري بقى فيلينج افكر في ايه؟ افكر في حاجه عامله الاتي: كونستريكتيف بيريكاردايتس على سبيل المثال، فعص القلب والقلب مش عارف اكسباند، فكل ما اخد فينس ريتيرن مع الانسبيريشن بيزيد الفينس ريتيرن رايح للقلب، مالوش مكان في القلب لانه مفعوص جامد جدا، وبالتالي يتجمع في النك وتلاقي مع الانسبيريشن يحصل فيلينج انسبيراتوري فيلينج. شرحه مع الكونجستيف هارت فيلير الجامده لان البريشر عالي قوي في الرايت سايد اوف ذا هارت، لو زودت بالفينس ريتيرن بالانسبيريشن مش هيعرف يدخل الهارت اوريدي خلاص فول كاباسيتي، فالزياده دي هتبان على هيئه انسبيراتوري فيلينج. وبرده ترايكاسبيد ستينوزس نفس الفكره، بسحب دم مع الانسبيريشن فينس ريتيرن، بس ايه في ستينوزس الرايت اتريم مش قادر يأكوموديت الزياده تقوم تبان في النيك فينز. يبقى انا نورمالي بيبقى في انسبيراتوري ايه كولابس، قلنا نيجاتيف بريشر بيسحب البلاد يحصل كولابس في النيك فينز ايه في الانسبيريشن. لو حصل لي انسبيراتوري فيلينج افكر في حاجه ضغطه او فعصه او منع ان القلب ياخد البلاد الزياده زي كونستريكتيف بيريكاردايتس، كونجستيف هارت فيلير والترايكاسبيد ستينوسيس. وفي حاجه ثالثه لو بقى حصل العكس اكسبيراتوري فيلينج مع الاكسبيريشن، ده يخليني مخي يروح على طول على كرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز مع الانتراثوراسيك بريشر بيعلى اثناء الاكسبيريشن مش عارف يخرج ايه النفس لانها بتضيق البرونكاي، يعلى البريشر انتراثوراسيك يمنع الدرينج من النك ويزيد الفيلينج تبان اكتر من منع الدرينج، يحصل اكسبيراتوري فيلينج للنيك فينز من زياده البريشر اثناء الاكسبيريشن في السي او بي دي. كنيك فينز في عندي ويفز كتيره قوي وشرحناها في البريكاردايتس بريكاردال افيوجن في الكارديولوجي، ولكن انا عندي حاجات رئيسيه كبيره كده. في قبل الكاروتيد بالس بيفور الكاروتيد بالس في الاي ويف، اي ويف دي بيفور ايه الكاروتيد بالس اهي اي ويف، وفي في ويف افتر الكاروتيد ايه بالس، يبقى الاي في الاول اهي هي دي قبل الكاروتيد بالس، ايه قبل الكاروتيد بالس، والفي ايه هتبقى بعده. دول اشهر ايه اتنين ايه كبار كده اهوت بوزيتيف ويفز، واحده قبل واحده بعد. اللي قبل الكاروتيد بالس دي سببها الاتريال ايه كونتراكشن قبل ما الفنتريكل يكونتراكت، ماشي، وبالتالي بتيجي قبل الايه الكاروتيد بالس قبل الفنتريكل كونتراكشن. ممكن تبقى نلاقي دي طول ايه ويف طويله نتيجه ان في ترايكاسبيد ستينوزس او بالمونري ستينوز او بالمونري هايبرتنشن، يقوم الاتريا يعزق جامد قوي ضد الاستينوزس او ضد الهايبرتنشن، اثناء العزقه دي يعلى البريشر ايه شويه وتبص تلاقي ايه الايه ويف بقت طول. ممكن تبقى حاجه تانية بقى اخطر من طوله بس، اللي هي جاينت اي ويف كبيره جدا بقى، مش مجرد طول شويه، لا عملاقه واضحه بجنون. دي بتحصل مع الكونديشنز ان الاتريا والفنتريكل كونتراكت في نفس اللحظه، يقوم يجي الفنتريكل كونتراكت يقفل خالص بقى، مش ستينوزس مش هايبرتنشن، لا يقفل البالمونري فالف خالص. ففي اللحظه دي انهم ينقبضوا مع بعض يروح قافل الفالف، الاتريال كونتراكشن الجباره دي الرايت اتريال كونتراكشن قدامها سد، تقوم يرجع البريشر ده ريفلكتد ببيج كانون ويفز في الايه في الفينز اللي ايه بتبقى فيري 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 تول او جاينت ايه ويفز بقى. فدي بتحصل في الكومبليت هارت بلوك، الاتريا والفنتريكل كل واحد ماشي في حاله، ففي احتمال
يضربوا مع بعض. والفنتريكولار تاكيكارديا برضه الفنتريكل مش هو اللي بيمشي الاتريوم زي ما شرحنا في الاي سي جي، الكهرباء ما بتمشيش اساسا بالمعكوس، فالفنتريكل بيمشي لوحده والاتريا ايه لوحدها، وبالتالي يضربوا مع بعض ضربه مع بعض دهيت تساوي الفالف بالمونري الترايكاسبيد فالف سوري اوبستراكتد، يقوم الاتريا كونتراكت اجينست كلوزد ترايكاسبيد فالف، يرتجع الايه البريشر كله فوق، يعمل لي جاينت اي ويف. ممكن تبقى ابسنت اي ويف، مش هي سببها الاتريال كونتراكشن. طب لو واحد عنده اتريال ايه فايبريليشن هتختفي الاي ويف، يبقى دي من ضمن الايه الحاجات اللطيفه اللي ببص عليها الاي ويف قبل الايه الكاروتيد بالس على طول، وانا اقدر ايه احسه زي الراجل الدكتور هنا، ما هو ايه حاسس الكاروتيد بالس، والويف اللي قبله على طول هي الاي ويف، وهي احتمالاتها المختلفه تول جاينت او ابسنت. بعده بقى الفي ويف دي بتبقى بعد الايه الكاروتيد بالس تيجي ايه الفي ويف بتبقى عاليه قوي قوي في حالات ايه لارج، ممكن في الترايكاسبيد ريجارجيتيشن مع ارتجاع الدم جامد قوي، او زي الرايت سايدد هارت فيلير وترايكاسبيد ريجيرج مع كل انقباض فنتريكل مع تبص تلاقي الكاروتيد ظهرت على طول، وبعدها ايه الفينس على طول، او في نفس الوقت تقريبا او بعدها بتتشاف بعدها البريشر عالي قوي في الفينس سيستم نتيجه الارتجاع في الايه ترايكاسبيد ايه ريجيرج. فهنا اهوت في حالات الرايت فيلير والترايكاسبيد ايه ريجيرج بيرتجع مع كل كونتراكشن، ترجع الايه البريشر فوق كده، يروح عامل لي لارج في ويف مع ايه بعد الايه الكاروتيد ما تبان على طول، تبص تلاقيها دي 1 هيبقى ايه ويليها الايه اللارج جاينت ويف، دي بتبقى في ويف اللي في الرايت سايدد فيلير والترايكاسبيد ريجيرج، لان سببها الايه الفنتريكولار كونتراكشن. المفروض ما يرتجعش البريشر بالمنظر ده، لان في فالف هنا ايه كلوزد، لو في ريجيرج بقى ارتجع البريشر لفوق وعامل لي الجاينت ايه في ويف. الحقيقه كمان في النيك فينز نحب نعلق على حتتين لزاز قوي اللي هم الوايد السنت. الوايد السنت ده اللي هو الدم هو بنازل من الاتريا للفنتريكل في الاخر، ده بيعمل لي الوايد السنت، ده الشكل الطبيعي بتاعه، ادي الوايد السنت. ممكن نلاقي ايه في البريكارديال افيوجن بيبقى فيه كونجستد نيك فينز، اتفقنا من الفحص، بس معاها ايه سلو وايد السن، البريشر عالي قوي جوه الكاردياك تمبونات، يعني البريكارديال افيوجن عامل تمبونات معلي البريشر all through cardiac cycle، فتبص تلاقي ايه البلاد بيعدي من الاتريا للفنتريكل بياخد وقت، لان البريشر عالي في الدايستول، ما هو الزيرو، فدي مشكله التمبونات والافيوجن، البريشر عالي all over the cycle، ففي الدايستول بدل ما الدم يعدي بسرعه لا بياخد وقت، لان البريشر عالي في الفنتريكل من الافيوجن، فتبص تلاقي ايه سلو وايد السنت مع الكونجستد نيك فينز. اختها الكونستريكتيف بيريكاردايتس برضه معاه كونجستد نيك فينز، الاثنين معاهم، ولكن فرق كبير قوي. في الكونستريكتيف بيريكاردايتس القلب محكوم من بره بحاجه، ففي السيستول بيفضي خالص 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 ويبقى مفعوص قوي، لانه حجمه صغير مفعوص من بره، وبالالاستيك ريكويل يروح فاتح، عاوز يفتح بقى في الدايستول يعمل نيجاتيف بريشر، يروح ساحب الدم بسرعه، تبص تلاقي ايه كل الرابيد وايد السن نزل الدم بسرعه ايه فيه. فايه اللي حاصل؟ انا عندي هنا اهوت في البريكارديال ديزيزز في كونديشنز زي التمبوناد او البريكارديال افيوجن معاها كونجستد نيك فينز، والكونستريكتيف بيريكاردايتس معاها برضه كونجستد نيك فينز. افرق ازاي؟ ابص على الوايد السن. في الافيوجن البريشر عالي ثرو اوت السايكل، تلاقي الوايد السنت ايه بطيء كده، هو سلو واي اي ديسنت. في الكونستريكتيف بيريكاردايتس مع الفعصة القلب جامد قوي، الريكويل المفاجئ بتاعتها من حجم صغير لريكويل مفاجئ، بتروح سحبه البلاد، يقوم يحصل ايه سادن او شارب او رابيد ايه وايد السنت زي ما احنا ايه شايفين كده اهوت. مهم نبص على الثايرويد جلاند جدا في حالات الايه في النيك برضو اكزامينيشن. ليه؟ عشان الثايرويد اكسكوز ممكن تعمل هايبر كاينيتيك سيركيوليشن، وممكن تبريسيبيتيت هارت فيلير او اتريال ايه فايبريليشن، فممكن تعمل اريثمياس. فمهم قوي قوي نبص الثايرويد جلاند انلارجد ولا لا،
لان اكزامبل عليها في الثايروتوكسيكوزس ممكن نلاقي هايبركينيتيك سيركوليشن مرسبه له هارت فيلير، انجينال اتاكس، اتريال فايبريليشن يحصل معاها ككومبليكيشن. عشان كده المهم مني نبص ايه، وادي الثايرويد جلاند اهي انلارج ده هي عند العيان ده. الليمف نودز مهم جدا نبص عليها ليه؟ عشان في كونديشنز بتبقى معاها ليمفادينوباثي، جنرالايز ليمفادينوباثي وغيرها، ودي بتاثر على ايه عيانين القلب، يبقى او ريليتد للكاردياك اكزامينيشن، زي التي بي والليوكيميا مثلا على سبيل المثال. التبركلوز يعمل تبركلس بيريكاردايتس، الليوكيميا تعمل انفلتريشن وهيموراجيك بيريكارديال افيوجن. والسب اكيوت بكتيريال اندوكاردايتس ممكن يبقى من وجود البكتيريا التوكسيه تعمل جنرالايز ليمفادينوباثي، وطبعا هي كونديشن مأثره ايه على القلب بوضوح. فانا مهم قوي عندي ابص على الليمف نودز برضو في النك. وهنا انا جايب بعض الصور ايه عشان نتذكر في التي بي اللي هو قلنا بيعمل بيريكاردايتس ممكن نلاقي معاه ايبيكال ليجن زي الشكل ده في اللنج. الليوكيميا ممكن نلاقي البلاست سيلز في البلاد فيلم. والانفكتيف اندوكاردايتس ممكن نلاقي فيجيتيشنز على الفالف زي ايه الايكوكارديوجرافي ايه دهوت. دي صور توضيحيه عشان بس ايه برضو نفهم اهميه ان احنا نبص على الليمف نودز والاسباب اللي ممكن تعمل ليمف نود انلارجمنت في النك وتاثر على القلب برضو. فباختصار بصينا في النك على عده حاجات، الكاروتيد، الفينس سيستم، وشفنا بالتحليل الواضح، واخدنا الثايرويد نبص عليها ليه، والليمف نودز برضو من الحاجات المهمه قوي. والى اللقاء مع المحاضره الجايه في الكلينيكال كارديولوجي باذن الله. شكرا جزيلا.